عليكم السلام. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم لحظات قرآنية، وهذه الحلقة رقم 769. ونحن في كتاب الحج لا زلنا، وموضوع هذه الحلقة هو الإلاف واستغلال قريش للبيت الحرام قبل نزول القرآن الكريم. نلاحظ الآتي: قريش هي القبيلة الوحيدة المذكورة في القرآن الكريم، لأنها في قريش مذكورة في القرآن في موضوع الإلاف. إلاف قريش إلافهم رحلة الشتاء والصيف، فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. هذه السورة الكريمة توضح تميز قريش، ويعني أن هذا التميز ويعني بسبب البيت الحرام، وبه يعني أطعموا من جوع وآمنوا وجاءهم الأمن والأمان من خوف. غيرهم كان يتقاتل، يعني يتقاتلون ويعيشون في خوف وفي جوع، لكن قريشا تمتعت بالطعام والرخاء وبالأمن أيضا. يلفت النظر أيضا أن القبائل العربية كانت كثيرة جدا، لكن قريش التي دخلت بالعرب التاريخ العالمي كله، وهي أكبر قبيلة حكمت أكبر منطقة من العالم، من أول الفتوحات الظالمة لغاية بقى لما انتهت الدولة العباسية، وحتى ظل فريق من قريش يحكم في إسبانيا، وبعض الحكام في عصرنا ينتمون إلى قريش أو يزعمون الانتماء إلى قريش أو إلى آل البيت، يعني في الأردن وفي المغرب. هذا التميز لقريش وبدأ حقيقة من عصر قصي بن كلاب. قصي بن كلاب هو جد الأعلى للنبي محمد عليه السلام، ويعني كان في الشام، وفي هذا الوقت كانت قبيلة جرهم هي المسيطرة على مكة وعلى البيت الحرام. رجع واستطاع أن يخلص مكة والبيت الحرام من سيطرة قبيلة جرهم، لكن وجوده في الشام يعني عرفه بالأوضاع السائدة. والأوضاع السائدة ديت إن الشام ملتقى بين أكبر كتلتين في العالم في ذلك الوقت، يعني كتلة الهند والصين في الشرق، وكتلة أوروبا في الغرب. وكان في ذلك الوقت الحروب مستعرة، والتنافس بين إيران أو المملكة الخراسانية أو المملكة الفارسية أو الكسروية مثلا، وبين الروم، بين قوتي الشرق والغرب. بالتالي بقى هذا يعيق التجارة مع الهند والصين، لأن الطريق غير مأمون. قصي بن كلاب أدرك أن من الممكن جدا يعني أن تتوسط قريش في هذه التجارة، يعني أن يعطي طريقا بديلا وآمنا للتجارة بين الشرق والغرب. إزاي؟ في ذلك الوقت بقى كانت الإبل تم تدريبها على الرحلات الطويلة، فالفكرة أن تأتي بضائع الهند والصين إلى اليمن، ثم تنقلها قوافل قريش من اليمن إلى الشام، وتشتري بضائع من الشام، طبعا تأخذها أوروبا ممثلة في الروم. تشتري قريش بضائع أوروبا من الشام وتأتي بها إلى اليمن، وتبيعها إلى التجار اليمنيين الذين يذهبون بها إلى الهند والصين. هنا بقى أصبحت الجزيرة العربية ممثلة في قريش، هي التي تقوم بالوساطة في رحلتي الشتاء والصيف. ده الإلاف في التعامل مع أكبر كتلتين في العالم، اللي هم الهند والصين من ناحية وأوروبا من ناحية تانية. الإلاف في تعامل قريش مع العرب
إن كانت العقبة إن القبائل العربية متحاربة يغير بعضها على بعض لأن ما عندهمش مورد رزق ثابت. طيب كيف نضمن أن تسير القوافل آمنة؟ هنا بقى يأتي دور البيت الحرام. فالشيخ قسام بن كلاب عمل وأولاده الذين توارثوا بعده عملوا بقى اتفاقيات مع القبائل، هاتوا الأصنام بتاعتكم ونحطها حول البيت، وبكده بتاخدوا طبعا الحج للبيت كان مشهورا في ذلك الوقت، بتاخد القبائل الأصنام بتاعتكم بتاخد حصانة وبتتبرك بالبيت، وفي مقابل أن تكون قوافلنا في أمن وأمان. فهنا بقى استغلال البيت الحرام لصالح قريش. بعد كده الإلاف بقى فيما بين قريش. القوافل ديت عايزة رأس مال. الرأس المال ده معناه ان احنا هنا بدأت بقى الرأسمالية القرشية، ان احنا يعني هذه القافلة هتكلفنا 100,000 دينار، يبقى بنعمل 100,000 سهم مثلا. يعني السهم بدينار، انت تدفع كام؟ انا ادفع 10، انا اخد 10 اسهم، انا اخد 100 سهم، انا اخد 1000 سهم الى اخره. وبعدين بعد كده بنيجي نحسب، وكل سهم بيطلع له ربح كذا، وبياخدوا بقى كل واحد ياخد الربح بتاعه. جانب من الذي يؤتى به من الشام والعراق ومن اليمن كان يوضع في قريش في مكة، وتتاجر به قريش وتتعامل مع الجماعة الحجاج الآتين، بيجوا بقى يشتروا الحاجات الحلوة التي تأتي بها قريش. قريش بهذا استخدمت البيت الحرام لأغراضها التجارية، واستكبرت واستعلت. ومن هنا بقى حين نزل القرآن الكريم على خاتم النبي محمد عليه وعليه السلام، قالوا له إن نتبع الهدى معك، الآية 57 من سورة القصص، إن نتبع الهدى معك نتخطف من أرضنا. احنا لو مشينا هم عارفين إنه هدى وكل حاجة، لكن هم ناس تجار وبيفهموا ومخهم 100 يعني. قال لك احنا لو مشينا معاك الناس هتاكلنا. وده بيذكرني بواحد ابن شيخ كبير جدا من مشايخ السلفية، واعتنق الفكر القرآني، وجه لأبوه وقال له يا بابا البخاري بيقول كذا وكذا. قال له يا ابني هتقول الكلام ده، الناس بقر ياكلوك. يعني ده حجة طبعا في رفض الحق. اهلا وسهلا بكم احبتي برنامجكم العظة القرآنية في قناة أهل القرآن وفي موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بشير ولايك، وعليكم السلام.